اول مرة غنعيش هاد التجربة. تخيل معايا نشد الطريق باش نعيش رمضان في 4 ديال المدن المغربية، 4 ديال الفطورات مختلفين في 4 ديال الاجواء مختلفة. غنجرب وغنكتشف كل مدينة كيفاش كتعيش رمضان. هادو الذخائر الفاسيه. نعم اسيدي. سميت هذا؟ هذا الكعك صغير هذا. اي هذاك هو ديال 3.5 4 ياك. هذه هي الملحقه اللي كيقراو فيها الطلبة. دير كيلو كيلو. لا بزاف. دير اسكت شوية. راه جبنا معنا حتى القاعد باش ما تهبط لها راسها. كاينه الحرارة. كاس صافي شعلات، يلا نخرج. وقبل تلاقيناها بالصدفة في السوق، هي كتورينا كلشي. العهد ناسنا وجداتنا وديك الشيء غير الشوربة في الوسط والكويوات والبقلاوه. تاخذ كتازي وتونس واحد الطاقة سبحان الله العظيم رهيبة باش تكمل. عاد ختامها.